مع احترامي طبعا للكابتن سعيد حمزه، نعيدها حتى يا جماعه. الكابتن سعيد حمزه اللي عمله النهارده انا مش عايز اقول شكله وحش. ازاي انا امام عاشور يلعب الكوره، فامام عاشور الحكم ما يديش فاول، يبقى اذا الحكم ما حسبش فاول والكوره مع الزمالك. بالظبط. لو كانت الكوره فاول كان حسبها فاول على الزمالك. تمام. اذا اللي حصل ايه؟ ان في الفار يا كابتن سعيد بقول لك ايه، الكره رجله دخلت في ما اعرفش ايه في جسمه، فاديله انذار. يعني البروتوكول كابتن طارق مجدي انا بقول لك بص يا خالد، ده هي فاول اصلا لامام عاشور هنا. تمام على فوافي. لا وفي لعب الكوره خلاص اهي. بص هو مد رجله ولعب الكوره طبيعي، مش هيعرف يلم رجله خلاص. بص يا كابتن، هو لعب الكوره هي فاول لامام عاشور مع على فوافي، لان فوافي عامل معاه مثلا مصارعه. بص يا كابتن اتفرج. كابتن بص اتفرج. دي بعديها احنا دي اللي بعديها، هات اللي قبليها اللي هي بتاعت امام عاشور وفوافي. عادي ده. بص يا كابتن، قولا واحدا عشان بس الناس تفهم. تعالوا ارجعوا لي بعد اذنك يا جماعه، ارجعوا لي جماعه عشان نفهم قانون، نفهم كوره. انا حكم الكوره، امام عاشور لعب الكوره، لو انا الحكم شاف الكوره فاول هحسبها فاول على الزمالك، صح ولا لا؟ صح. ممكن ما اوقفش اللعب في حاله واحده، لو اتاحت فرصه لمصر المقاصه هتروح بالكره يجيبوا جول، بعد كده ارجع ادي فاول لامام عاشور. لكن الكره معايا مع الزمالك، معنى كده قولا واحدا ان طارق مجدي قال له في الايربيس. المفروض بقى الكابتن سعيد حمزه يبقى ذكي، يقول له لا، ما انا شكلي هيبقى وحش يا كابتن طارق، ازاي انا ما حسبتهاش فاول ازاي ما حسبتهاش انذار، وهو هم اللي مطلعين الكره وارجع اديله انذار. خلي بالك هو قراره الصح، هي فاول لامام عاشور مش على امام عاشور، وادى اتاحه فرصه، وبعدين ادى اتاحه فرصه. كابتن طارق مجدي بقى لبسه في الحيط. المهم يعني احنا بنتكلم على وهيبقى كابتن ياسر معانا ويشرح لنا القصه. يعني احنا بنتكلم يا خالد على ده انذار ثالث ده؟ امام عاشور الثالث، يعني مش هيلعبوا غزل المحل، واوباما برضه مش هيلعبوا غزل المحل، مش هيلعبوا غزل المحل.